المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف آمين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل عليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وعلى كل أموال لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا تهزنوا ولم يحزنوا إن رحمة الله قريب ولا يحزنوا وما صلت الله رحمة العالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشهور منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. اسمه مقدس معسكر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى قدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شافي الهم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خالقه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه والمرسل مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحم العاشقين أوراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين بالحرمين إمام الذين وسيلتنا في الدارين